السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ اخباركم؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده باذن الله هنعمل الجبنه الدمياطي او الجبنه البراميلي زي ما بتقولوا، او الجبنه بتاعه المحلات، او الجبنه الفيتا، زي ما تسميها سميها. ان شاء الله باذن الله نعملها بمقادير مظبوطه وحلوه وسهله عليكي خالص، مش هتغلبك، وهتطلع النتيجه جميله زي ما انت شايفه كده. بس قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا هنسمي الله ونصلي على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، وعلى آلك واصحابك اجمعين. ان شاء الله باذن الله تشوفي نتيجه حلوه، واقول لك كل حاجه، وازاي تخلي وش اللبن ما شاء الله متماسك وحلو زي ما شفتيه كده، وازاي تطلع الخير الجميل ده. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. كل ده هنعمله لسحور رمضان. كل سنه وانتم طيبين حبايبي، ربنا يبلغنا كلنا رمضان على خير، لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله كده، وبخير وبصحه وسعاده وسلام يا رب، اللهم امين. يلا نخش على الفيديو بتاعنا ونبدا، علشان ما نتكلمش كتير يعني. هنا بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، عندنا 5 كيلو لبن. الجيركن ده انتوا عارفينه معايا قبل كده، ده بيشيل معايا 5 كيلو لبن، وزناه قبل كده. هنا عندي شويه شرش ابيض من اللي احنا متعودين نحطه دايما في الحله. يعني ايه شرش ابيض للناس اللي داخله معانا جديد؟ الشرش الابيض ده اللي هو بيتصفى من الجبنه. لما بتحطيها في الحصيره او في القماشه زي ما هنحطها مع بعض. النهارده هنعمل الجبنه من غير حصيره خالص، ومن غير قربه للخض كمان، وهنعمل معاكم كل حاجه سهله زي ما قلتولي. اعمل لنا جبنه الدكاكين او المحلات، او الجبنه الدمياطي سهله. هنا بقى مصمصنا الحله بتاعتنا بشويه اللبن اللي نازل من الجبنه من الحصيره. تمام كده. بعد ما مصمصنا الحله بتاعتنا، احنا عملنا قبل كده ان شاء الله، هحطهم لكم كلهم في الفيديو ان شاء الله في صندوق الوصف، الفيديوهات اللي عملناها قبل كده للتخزين والعمايل الجبنه والمش القديم وكل الحاجات دي ان شاء الله. هنا بقى صفينا اللبن بتاعنا. طيب اللبن تبعي لو متلج، انا عايزه حراره اللبن بتاعي تكون 38، من 38 ل 40، ما ترفعش عن كده. تمام. اللبن تبعي يكون حرارته من 38 ل 40، لا ينقص عن 38 ولا يزيد عن 40. يعني كده اللبن عندي ما شاء الله اللهم بارك جاي طازه، فدفيانه معقول زي ما الجاموسه، يعني زي ما نازل من الجاموسه على طول. مش هدفيه زياده عن كده. طيب لو اللبن عندي متلج، هحطه يدفى على البوتاجاز مقدار 3 دقايق بالظبط لو النار عاليه. هنا بقى جبت قماشه زي ما شفتي او بطانيه، حطيتها تحت الحله بتاعه اللبن على الرخامه، لان طبعا الرخامه بتكون متلجه، بتخلي لي اللبن يقعد معايا يومين وثلاثه. هنا غطيته حلو قوي وسبته، وجيت تاني يوم اطل عليه. ما شاء الله اللهم بارك. حته انك تدفي اللبن دي بتنجز معاكي في الوقت. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. الوش 10/10 وجميل وحلو قوي. بس انا بحب احط اللبن في التلاجة شوية. شايفة الوش وشين على فكرة، واخدة بالك؟ احنا لسه هنعيني الوش اللي تحته تاني. ما شاء الله اللهم بارك. شايفة؟ هوريك الوش. شايفة وشين على فكرة. ليش كده بقى؟ هقولك ليه كده احنا في الفيديو. ما شاء الله اللهم بارك. شايفة الوش بتاعه؟ اللهم بارك اللهم بارك، يا رب يبارك لينا ولصاحبة اللبن كمان. شايفة الجبنة بتاعتي ممتازة ما شاء الله اللهم بارك. كده اقدر احطها في الحصير على طول او في القماشة اللي انا هحطها. انتوا قبل كده قلتولي في ناس بتقشط الوش بتاع الجبنة وتحط مية مغلية على الجبنة في بقية الحلة تحت. بنحطها امتى؟ لما بيكون الوش بتاعي تمام والدنيا تمام، وابدأ ان انا الجبنة بتاعتي تكون طرية. هنا حطيتها في التلاجة مدة 3 4 ساعات حسب الوقت اللي انتي فاضية فيه. تمام. هنا بقى ما شاء الله اللهم بارك، الوش عندي تماسك، والجبنه كمان اتمسكت وحلوه، وما حطيتش ميه سخنه. ليش ما حطيتيش ميه سخنه؟ الميه السخنه حبايبي بتخلي الجبنه ناشفه معاكي. ناشفه ازاي؟ ما بتكونش بطعامه التلاجة اللي انت حطاها فيها. لما بتحطي ميه سخنه بتسلق لك الجبنه. بتسلق الجبنه يعني بتخلي طعمها مش مظبوط معاكي. ما بتكونش فيها الدسامه زي ما هي، وما بتكونش كمان طعمها الدلع الحلو الجميل ده اللي احنا بنحب ناكله، اللي هو زي الزبده ده. فهمتوني؟ هنا بقى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما شاء الله اللهم بارك. ال5 كيلو لبن طلعوا لنا كيلو قشطه. اللهم بارك اللهم بارك لينا وليها وليكم انتوا كمان يا رب. ربنا يبارك لنا كلنا ويرزقنا الخير يا رب، ويطعمنا الخير، ودايما يملى بيوتنا عمرانه بالخير يا رب، اللهم امين. هنا حبايب قلبي بقى وزننا القشطه بتاعتنا، طلعت كيلو زي ما قلت لكم. خدت كل الوش وكل اللي في حرف الحله كمان. كل ده دسم حرام لما انت تسيبيه. ماشي انا اسيبه في الجبنه، بس انا عايزاه في الزبده اكتر. تمام. الجبنه بقى بتاعتنا النهارده هنعملها باذن الله من غير حصيره خالص. احنا امنين قبل كده اللي بالحصيره. النهارده هنعملها من غير حصيره، علشان الناس اللي دخلت عندي وقالوا لي يا ام يوسف احنا مش عارفين نتصرف ونجيب حصيره، اعملي لنا جبنه اللي هي زي بتاعه المحلات تمام، ونخزنها لرمضان للسحور يعني. كل سنه وانتم طيبين. هنا بقى اخدنا الزبده بتاعتنا كلها، القشطه قصدي، طلعت كيلو. الطبق ده عندي على فكرة خفيف جدا، مش هيوزن حاجة خالص. ماشي.
كده كيلو قشطه ما شاء الله اللهم بارك من ال5 كيلو، اللهم بارك النتيجه ممتازه. ليش؟ علشان انا ما سخنتش اللبن قوي، فهمتوني؟ وبرضو دفيته بالبطانيه على الرخامه، لما تدفيه بالبطانيه على الرخامه غير ما تسخنيه على النار. تمام. هنا بقى بعد ما خدت وش الزبده بتاعي، عندي 3 انواع من المصافي، وعندي حته قماشه. القماشه دي هتفرشيها في اي مصفى عندك الموجوده، مش شرط زي المربع اللي عندي، عادي لو عملتيها في المصفى المدوره اي نوع منهم، الاستانلس ماشي او البلاستيك ماشي. هنا بقى دي القماشه بتاعتي مخصصاها لكده، يعني بغسلها بميه سخنه واروح مطبقاها وشايلاها، هي للبن بس، ما بحطش بيها اي حاجه تانية. شايفه الجبنه بتاعتي لما قعدت ال5 ساعات دول في التلاجة ولا ال3 ساعات؟ شايفه ما شاء الله اللهم بارك، تحس انها مسكت. التلاجة بتخليها زي الزبده، انما لما بتحط لها ميه بتغلي بتخلي الجبنه، شفتي زي اللي انت سلقاها، زي اللي مسلوقه بالظبط. جبنتها بتبقى ناشفه، بتيجي تاكليها ما بتاكليش منها الكميه اللي انت نفسك تاكليها منها. انما دي ما شاء الله اللهم بارك، بتجيب الحته في الطبق بألف صحة وهنا، ما بترجعش تاني. ليه؟ لأنها زي الزبدة. المية السخنة ما جزرتهاش معايا، أنا ما حطيتش بقى مية سخنة ما جزرتهاش، إنما لما تحطي مية سخنة بتجزرها معاكي. كده بقى فرشنا حتة القماشة بتاعتنا، وحطينا فيها الجبنة بتاعتنا، ونزلنا بمعلقتين ملح حسب الكمية بتاعتك. يعني لو انت عاملة كيلو ولا 2 كيلو، نص معلقة ملح أو معلقة بالكتير. أنا هنا عاملة 5 كيلو، حطيت معلقة ونص ملح أبيض ناعم، مش شرط حرش يعني زي ما الناس بتقولي. هنا بقى القماشة بتصفي لي الشرش اللي موجود زي الحصيرة تمام. طيب بتقعد معاكي قد ايه في القماشة يا ام يوسف؟ انا بيتها طول الليل. تمام. يعني بيتها في القماشة كده في المصفى طول الليل. بس لقيت هنا بقى الشرش هيوصل للجبنة بتاعتي، جبت طبق وكفيته في الصينية بتاعتي، علشان الشرش ده هنحتاجه ومش هندلقه، هنخزن فيه الجبنة دي. تمام. حطيت بقى طبق، وحطيت فيه كمان اي حاجه تتقل عليه، اي حاجه عندك تتقل عليه. انا حطيت كيس الملح بصراحه، ما هو كيس الملح حوالي كيلو يعني. حطيت الطبقين كده والصينيه دي علشان ما تحفرليش مكان من الطبق. يعني لو انا حطيت الطبق بس من غير الصينيه كان هيحفر لي مكان. شايفه هي ما شاء الله شغاله وبتنزل الشرش اللي فيها، والدنيا 10/10. لو معايا لغايه دلوقتي يا ريت تدعميني بلايك فضلا منك وليس امرا. طيب هنا بقى ركننا الجبنه بتاعتنا لانها هتاخد وقت، بس انا بطل عليها كل شويه علشان الشرش ما يكونش طايلها من تحت وما تتصفاش معي كويس. هنا بقى عندنا بسم الله ما شاء الله اللهم بارك كيلو القشطه بتاعتنا، عايزه تخليه زي ما هو كده وتعجني بيه معجنات، يعني تعمليه بيه كنافه في رمضان بالقشطه او بسبوسه بالقشطه، او تعجني بيه بكاكين اللي هو العيش الكماج، عايزه تعجني بيه قرص فلاحي، عايزه تخليها زي ما هي كده انت وحريتك. بس انا بصراحه بحب اخدها علشان اسيحها زبده بلدي، علشان نعجن بيها بقى بسبوسه ونعجن بيها حاجات في رمضان كده، بتبقى بطعم الزبده البلدي، بتبقى جميله. وكمان بتعملي بيها البطاطس المسلوقه في السحور بتاع رمضان، كل سنه وانتم طيبين، بتبقى حاجه حلوه كده، لقمه بقى بسمنه بلدي كده بتبقى جميله. هنا بقى ما خدتش معايا 5 دقايق لانه كيلو واحد. شايفه بتتغير ازاي؟ بدات تتغير. هي صوابعي بس اللي اشتغلت بيها، ما نزلتش كف ايدي بصراحه، هو صوابعي لان هو كيلو واحد. ماشي. طيب الناس اللي بتقولي احنا يا ام يوسف بنيجي نخضها ما بتعملش معانا، ما بتلمش معانا، ما بتلمش معاكي علشان هي مش متلجه. حطيها في التلاجة ساعه كده ولا حاجه وارجعي هاتيها خضيها. طيب انا كنت حطاها في التلاجة بس زودت عليها ميه، هي زودت الميه دي اللي بتخليها تغلبك عبال ما تلم معاكي. طيب اعمل ايه؟ حطيها في الخلاط، حطيها في الخلاط بميتها اللي فيها، وشغلي عليها 3 4 مرات كده، واستني 5 وارجعي شغلي تاني. هتبصي تلاقيها كورت معاكي وخلاص، على كده فصلت، والشرش لوحده والزبدة لوحدها شيليها بقى واشتغلي بيها زبدتك براحتك. تمام. هنا بقى طبعا اشتغلت هو كيلو واحد، ما خدش معانا 5 دقايق، يعتبر ما خدش، متهيألي ما كملش كمان ال5 دقايق، ما شاء الله اللهم بارك، هو الفترة دي هي خدها. ما زودتش يعني فيها، ما سرعتش ولا قطعت منها كمان. عملوا لنا ما شاء الله اللهم بارك، يعني عملوا لنا نص كيلو زبده. نص كيلو زبده، الكيلو قشطه طلع لنا نص كيلو زبده. احنا طبعا هنا في الارياف بنخض في القربه، بس احنا طبعا حبيت اعمل لكم حاجه انكم انتم ما تحتاجوش قربه ولا حصيره خالص في الفيديو. اي سؤال عندك اساليه، انا من عيني لكم حاضر. اسفه لو كان حد سالني سؤال وانا ما خدتش بالي ما ردتش عليه. ان شاء الله باذن الله ارد عليكم باذن الله في الفيديو ده كله باذن الله، من غير مقاطعه ومن غير شر، ان شاء الله كده للاستفاده يعني. واحنا كنا مخزنين جبنه قبل كده عاملينها جبنه براميلي ومخزنينها بفلفل كده بطعم الفلفل زي اللي بتشتريها من المحل. تمام. ده فيديو تخزين بس، هحطه لكم ان شاء الله في صندوق الوصف لو حبيتوا تخشوا تشوفوه، يعني هتلاقوه في علامه الاي باذن الله.
هنا بقى الزبده بتاعتي ختمت والدنيا تمام، والشرش فصل منها لو تاخدوا بالكم. جبت بقى شويه شرش من اللي متصفيين من تحت الجبنه، تمام، اللي هو الشرش الابيض اللي متصفي من تحت الجبنه. هقولك اللبن الحامض لما نيجي عنده هقولك تعملي بيه ايه، لان ناس كتيره سالتني عنه في الفيديوهات اللي قبل كده يعني. هنا بقى بدأت ان انا بعد ما خضيت الزبدة بتاعتي وجبت لها شوية الشرش الابيض ده. طب انا ما عنديش شرش ابيض، احنا كده كده بنعمل في الفيديو وطالع من عندنا شرش ابيض. طيب ما عندكيش، هات شوية مية متلجين، ماشي. اهم حاجة في الزبدة دي استخدمي لها مية متلجة. هنا المية دي كان فيها حتة تلجية كده ومفضية، دول المية فيها سايحة يعني فيها. خدتها بقى من هنا. ليه بحطها في مية تاني بعد مية الخض؟ بحطها في مية تاني علشان اغسلها من اللبن الحامض ده، لان اللبن الحامض ده لو سبتها فيه ما غسلتهاش حلو هتمرر معايا. طيب انا عندي زبدة ومررة، حاولي تغسليها حلو قوي بمية متلجة. خمريها يوم واتنين كده في التلاجة بمية متلجة في التلاجة، مش على الرخام علشان ما تمررش زيادة. وبعد ما تقعد يوم واتنين في التلاجة اغسليها حلو قوي. شايفة انا بعملها ازاي؟ اغسليها حلو قوي بحيث ان كل الحامض اللي فيها الابيض ده ينزل في المية. شايفة المية عكرت ازاي؟ كده باذن الله ضامنين ان الزبده بتاعتنا تمام. وحطها في الفريزر عندك في كيس تعيش معاكي سنه واتنين وعشر سنين كمان. بس اهم حاجه الفريزر ما يكونش بيفصل، ما تكونيش بتفصليه يوم وتشغليه يوم، تمام. طول ما الفريزر شغال عندك حتى لو اتملت تلج التلاجة ما يجراش للزبدة اي حاجة، لا هتخس ولا هتبوظ ولا هتمرر ولا هيجرى لها اي حاجة ولا طعمها هيغير. ماشي، احنا بنخزنها بالسنة والاتنين والتلاتة، عمرها ما بيجرى لها حاجة ابدا. هنا بقى ما شاء الله اللهم بارك الزبدة بتاعتنا متماسكة وجميلة، لان احنا غاسلينها بمية متلجة وخضينها كمان بمية متلجة. طب هنوزن الخير اللي طلع لنا. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هنبدأ بقى نحطهم في الطبق الخفيف ده. هو ما وزنش حاجة خالص الطبق، يعني خفيف عشان ما حدش يقول لي اصل انت يا ام يوسف حطيتي طبق تقيل. ايه، نص كيلو ما شاء الله اللهم بارك، نص كيلو زبدة اهو. وشكلها ممتاز، وشوية الخض اللي حطيناهم فيها شوية الشرش خلى لونها مخضر كده وجميلة زي خض القربة بالظبط. تمام، حط لي لايك يا حلوين. انا مبسوطة للخير اللي موجود على فكرة. كل الخير اللي موجود في البيت ده الرسول صلى الله عليه وسلم بيبقى موصي عليه انه يخش بيتك، مش اي كلام على فكرة. يعني البيت اللي موجود فيه لبن بيبقى الرسول صلى الله عليه وسلم موصي على البيت ده انه يدخلوا الخير ده، فهمتوني؟ ده بقى الحامض. طيب هنعمل فيه ايه يا ام يوسف؟ عايزه تشيليه زي ما هو كده في التلاجة وتعجني بيه الكماج او البكاكين او القرص الفلاحي او اي حاجه بينفع، ما بيضرش. طيب عايزه اغليه وازود بو الزلعه، اغليه وزوديه بو الزلعه اللي هي زلعه المش القديم. انا بقى عندي المش القديم ما شاء الله متوفر، وعندنا باذن الله الخير ان شاء الله موجود. هعمله حبه مش بقى. طب ايه المش يا ام يوسف؟ انت عملتيه ابيض الفيديو اللي قبل كده وسبتيه ما اشتغلتش بيه. ده مش ابيض، مش قديم. احنا هنا عندنا الجبنه القديمه بنقول عليها شرش، انتوا بتسموها مش، احنا هنا بنقول عليها شرش. انما انا قصدي ده مش ابيض، بناكله كده زي جبنه المحلات تمام. شفت لما بتجيب الجبنه الفيتا بتفضيها في الطبق بتبقى طريه زي كده، هو هوريهولكم بعد ما يتصفى. هنا بقى حطينا عليه نص معلقه ملح عشان ما يكونش حادق قوي، وعلقته في ضلفه المطبخ زي ما هتشوفوا دلوقتي. وسبت الطبق ده تحتيه كده لغايه تاني يوم الصبح. والجبنه يا ام يوسف، والجبنه سبتها كمان لغايه تاني يوم الصبح. ظبطتها كده وعدلتها وقنرتها وشفت الطبق بتاعها لاحق الشرش ولا لا، والكل ده والزبده عندنا تمام. هاخدها بقى في التلاجة واحطها في التلاجة ونعدل الجبنه كمان. ونبدأ بإذن الله كده بعد ما نعدلها تمام كده ونعدلها المصفى بتاعتها والقماشة، ايه الدنيا كده هتبقى تمام. كده بقى انا عدلتها وجبت حتة قماشة وحطيتها تحت الصينية دي، وعدلت الأطباق بتاعتي وكل حاجة، وسبتها بقى ونمت لغاية تاني يوم الصبح. صحينا بقى تاني يوم الصبح، صباح الخير على عيونكم كلكم، نهاركم ابيض ان شاء الله. هنا بقى الشرش اللي اتصفالي من الجبنه حطيته في الحله دي وهغليه بقى. هاخده دلوقتي كده احطه يغلي عبال ما نشوف هنعمل ايه. هنا بقى المش بتاعي اتصفى. عايزه تخليه ينشف شويه عن كده خليه بيبقى متماسك زي الجبنه كده. طيب عايزه تخليه دلع عايزه تخليه طري زي كده بيبقى جميل، بناكله مع العيش الملدن سواء خبز سواء بالتاو، بيكون ممتاز وطعمه زي العسل. ماشي، عشان في ناس بتقول لي انتوا بتعملوه بايه بقى بعد ما نزلتيه من القماشه دي؟ طبعا القماشه عاملينها قبل كده مع بعض في الفيديو، قلت لكم ان هي زي كيس المخده بس صغنونه، وحاجه بخليها مخصوص للحاجه دي مش بستخدمها لحاجه تاني. هي اسمها قماشه للمش، ماشي، علشان بنصفي فيها الحامض، تمام. هنا بقى القماشه اللي انا حطيتها شربت لي كل الشرش اللي طلع على القماشه من فوق.
تمام. وسبتها للصبح ونمت براحتي. تمام. قمت الفجر صليت وطلت عليها بقى كده. تمام اهي ما شاء الله اللهم بارك. هنبدأ نقلبها بقى على الحاجة بتاعتنا، صينية ماشي، طبق ماشي، اي حاجة عندك، وعيني القماشة بتاعتها. صلوا بينا على الحبيب. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك واصحابك اجمعين. منورني حبايبي، كل اللي موجودة معايا لغاية دلوقتي منورني منورني منورني. هنا بقى قطعنا الجبنة بتاعتنا. شايفة السكينة بتمشي فيها زي ما بيقولوا السكينة بتمشي في الجبنة. تمام. شايفة الحتة بتاعتها ما شاء الله اللهم بارك، حلوة زي العسل وموفرة وجميلة. ماشي. يعني كده احنا الزبدة لوحدها طلعت لنا بحق للبن. يعني الزبدة اللي طلعت ب100 جنيه. يعني النص كيلو، الكيلو قشطة. ما شاء الله اللهم بارك. شوفي انت بتشتريه بكام، لان احنا ما بنشتريش قشطة بصراحة، بنعملها من البيت هنا من اللبن. يعني كيلو الزبدة لوحده، نص كيلو الزبدة قطع لنا بال100 جنيه. تمام. يبقى احنا كده الجبنة دي زيادة كمان عن حق اللبن. وحق اللبن حسب ما تجيبيه، جبتيه ب15 جبتيه ب20، انا طبعا هنا بشتري ب20. تمام. هنا بقى الجبنة بتاعتنا ما شاء الله اللهم بارك، والزبدة بتاعتنا حلوة، طلعنا انتاج جميل ببركة ربنا كده، وبركة دعاء والدينا ان شاء الله كده، وبركة ان انت دايما بتسمي على الحاجة ربنا ان شاء الله بيجعل لك فيها البركة. اي سؤال عايزاه اكتبيه في التعليقات وانا من عيني ليك حاضر. اي حاجة انا نسيت اقولها اكتبيها لي برضو، معلش لو الفيديو طويل شوية، انا بحب اقول لك كل المعلومات اللي عندي علشان تعملي الحاجة مظبوط. زي ما دايما بتتعلموا الحاجة وتعملوها مظبوط، انا عايزاكم دايما تعملوها مظبوط. خلي الجبنة تتصفى لتاني يوم هتنشف معاكي وتبقى جميلة جميلة زي كده. طيب هنخزنها ازاي يا ام يوسف؟ هقول لك يا حبيبة قلبي نخزنها ازاي. جبنة عندنا برطمان وجبنة كيس. طبعا البرطمان ده خفيف جدا، الجردل ده ما يجيش 10 جرام يعني. حطيت فيها الجبنه، وبعد ما حطيتها افتكرت ان انا ما وزنتهالكيش، خلاص وزنتها لك وهي في الجردل. هوريكي هتطلع قد ايه. ما شاء الله اللهم بارك، جميل الله اكبر. هتلفي كل قطعه زي ما انت شايفه كده في كيس، وحاولي تظبطيها حلو في الجردل او في البرطمان اللي انت هتحطيها فيه، علشان هتاخد الشكل اللي انت هتحطيها بيه. تمام. بس احنا ما شاء الله ما فيهاش شرش ابدا، كده متصفيه وحلوه وزي العسل. يعني الحته فيها حته. عايزه تقطعي حتتها اصغر من كده اللي يعجبك، عايزه تقطعيها اكبر اللي يعجبك. واعملي وخزني رمضان لسحور رمضان. إيه، انا كنت مخزن قبل كده فيديو وقلت لكم عليه، وهجيب لك حته منه في اخر الفيديو هوريك الجبنه ما جرالهاش اي حاجه ابدا، بل اللي بالعكس خدت طعم الفلفل ما شاء الله اللهم بارك. تاكليها ولا جبنه براميلي بقى ولا اي حاجه من المحلات، بجد بجد حاجه نظيفه، حاجه عاملاها مضمونه. لا فيها بقى لبن بودره ولا فيها مش عارفين الحاجات اللي هم بيحطوها في الجبن والحاجات دي. لا دي حاجه نظيفه انت عاملاها في بيتك، نظيفه لاولادك، ليكي، لجوزك، لاغلى حاجه عندك في الدنيا ولادنا. فهي انت بتعملي حاجه بقلبك كده وانت مبسوطه، بتطلع نتيجتها مبسوطه او حلوه وزي العسل. هنا بقى الجبنه بتاعتنا بدأنا ان احنا كيسناها كلها. ليه بنكيسها؟ علشان الحته ما تدوبش معانا في الشرش. لو حطيتي حته الجبنه من غير حته الكيس دي هتدوب معاكي في الشرش، وتيجي تطلعيها تلاقي حته الجبنه دايبه. احنا بنحطها امتى من غير من غير كيس؟ لما اكون عاملاها بالنوع التاني اللي انا قلت لك عليه، خزنا نوع تاني اللي هي حطينا عليها شويه مش قديم ومش وشرش ابيض. دي صح اللي انا ما حطيتهاش في كيس، علشان انا عايزاها تاخد من طعم الشرش القديم، ماشي، او المش القديم. هنا بقى هوزن لك الجبنه بتاعتنا ما شاء الله اللهم بارك. ربنا يبارك لنا يا رب في خيرنا ورزقنا ورزق اولادنا. كيلو 200 جرام. بصي بقى، عايزه تحسب ال 200 جرام بدل البرطمان اللي يعجبك، عايزه تحسبيهم معاهم، يعني كيلو حلو مش وحش. طلعت لنا كيلو ما شاء الله اللهم بارك. اما بتشتري كيلو الجبنه الوقت ب40 جنيه، وفي ناس بتبيعه ب45 جنيه كمان، على حسب طبعا كل بلد وكل سعر فيها. تمام. يبقى احنا كده لما عملنا نص كيلو زبدة صافي او كيلو قشطة زي ما تحسبيها، علشان انت ممكن تخليه قشطة اللي يريحك، عايزة تخليه زبدة هنخضه زي نفس النظام ما خضناه. ما شاء الله الجبنة كيلو 200 جرام، القشطة زي ما قلت لك كيلو، الزبدة طلعت نص كيلو، يعني بعد ما خضينا القشطة طلعت نص كيلو زبدة. ما شاء الله انتاج حلو جميل. حبة المش دي لو عملتيها للولاد جميلة، على حبات طماطمايه كده جميلة. الخير كله حلو. اشوفكم بخير يا حبايب قلبي في فيديو جديد بإذن الله.